أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أزور سيدتي ومولاتي سكينة بنت الحسين عليه السلام عني وعن والدي ووالد والدي وزوجتي وأطفالي وإخوتي وأخواتي وعمامي وعماتي وأخوالي وخالاتي وأصدقائي وجيراني وذوي أرحامي ومن أوصاني بالدعاء وقلدني الزيارة قربة إلى الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا سيدتنا رقية، عليك التحية والسلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى أم المؤمنين والمؤمنات، السلام عليك يا بنت ولي الله، السلام عليك يا أخت ولي الله، السلام عليك يا أيتها الصديقة الشهيدة، السلام عليك أيتها الرضية المرضية، السلام عليك أيتها التقية النقية، السلام عليك أيتها الزكية الفاضلة، السلام عليك أيتها المظلومة البهية. صلى الله عليك وعلى روحك وبدنك، فجعل الله منزلك ومأواك في الجنة مع آبائك وأجدادك الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار، وعلى الملائكة الحافين حول محرمك الشريف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. परवरदिगार शायान अली इब्न अबी तालिब ने कहा कुन जान माल इज्जत आबरी हिफाजत बख्शिया अल्लाह, दुश्मन मेरे मुकाबले हिदायत ने हिदायत दुश्मन नाबूद हो चुकिया अल्लाह, परवरदिगार कल्ब मुतहरिमा में ज़माना की राज़ी व खुशनूद हो चुकिया।